نحنا مالت فتحوا حتى نحزبنا يتقرن نحط زلنا تسافرين عطوا مكينة عطوا مونياتو نحنا نحزب انتينا حزب دو ينبلن ريفرز غدلو قالوا خوين زخيدلو زحتى زيا نحنا ناكلنا نحط ياورو بكا كوفل يملس سلام طعني هبلي كبراتن فتواتن تخاتلتي مدب سبوين تايمس لمون كم تلمود هنا الساعة سحرنا يوم حصرتن اونا ونزلنا مزينات حزنا لكم مسينا نسرنا يمكتلكم نعدمه فلما عند نتاتهم نبخم كنبل تقوم حيلة السراويت مكلخال تقرأي تتناخيرو زغطل انتخون كالوت كفالات محابر سبون يساتفولو كمزلو تقالي صلو كتم عدقرات عب كبير نايتقوم كسعاس كمزل استقالس انتخون بتمساسالي كتم مقاله حدش نايتقوم من كسعاس كمز انقادة تقالي صلو عرمي 10 عبز قداي زحلفو ملأخت دما ببوزحات أقريمولو بصفحهم كنملكتو عينا عب عالمنا آزجي كبير زتبحاله كالي كبير كوينات تولي علم زي عمانقوا باكستان أفغانستان زتولي كبير كوينات إسرائيل حماسن أوفي زبالة عالم كالي سقات حزولك الكم زباله اندات قصيركم بتمساسال زينا دما عمانقوا إسرائيل حماسن حدش وتركم زنقاسة تقالي صلو نزقود عمل كتون بريزيدنت دونالد جي ترامب زحلفو كبير متنقعتا كنكافلكم ኢና بركز بولون ناوشتن دغن حبريتا زكاته تعلتو مدراونا اسقع فصامه بمصنح كتكتاتلون عدم لايك كومنت شير سبسكرايب مغبار كيتزنقو سناي صانح تكبرلنا بقدامنت زين عرفتي دمصاوي حيله مارغيتا ود مارغي بزحدرو حمام اب كومبرهنسيف ريفرال هوسبيتال عيدر كتت حكمنا غبرلو دحر مصنح تمال حمش تقمتي 2018 عام تمرت باقوطاصرا غز عريفو دمصاوي حيله مارغيتا ود مارغي ونا نطعم زيما ابو بحلي غومايه ببزحات تغارو تقبالنا زرخمه مخبراي بحلو زخونه تغراوي منبارو تغليصلو دمصاوي حيله مارغيتا ابنا هيوت زبرو بركز بحلاو درفتات غومايه زتصاوته انتخون اب جون سايداو كينات تግራይ ማለት ወን አብዋን መከተ ድማ ድምጻውን ተጋዳላይን ኮይኑ በሁሉ ተቃሊሶ አቃሊሶ ጉቡ ዝፈጸመ ጀግና ይነሩ ወድ ማርጌታ በስራሐቱ ባህልን ላዛን ትግርኛ ሓፈ ካብ ዘበሉ ድሙቃትን ብሉጻትን ድምጻውያን ተጋሩ እተሓደ መኳኑን ብዙሓት ይመስክሩሉ ስነ ስርዓት ቀብሪ ድምጻው ኃይለ መርጌታ ወድ ማርጌ ሎሚ ተቀምተይ 6 2018 ዓመተ ምህረት ባቆጻጽራ ገዝ አብ ወረዳ إسراء واجرات طابع على بيت كرسيان مريم جالوت كم زفتصم نمفلات تخايل لهم ميديانا سابوين تايمس بحلفة هيوت الدمصاو حيل مرجيتا ود مرجيتا زتسمع مرير حزن ناقلصن نسدرو محازوتون فتوتون ادناوتون بحفش ادمان من لا حزب تግራይ صنعتن منم كوينات إسرائيل حماسن داغم كل عكم زخل تقليص زي كمزيلون دخلو دما أبي مونغو باكستانن أفغانستانن كبير زتفحل كوينات تولي علم كم زفلت أبز حلف سمون أمونغو إسرائيل حماسن استبزحه توكسيتاتونا مبال سمم معنات نعلم بسرات تبحيلو بفلاي دما أفغازان زركبو فلسطينيين عزيو زحقو سينا خوين حاليفو يوخون مباركلت يوم توكسيتاتونا مبال سمم معنات تفصمو كابز تسمع موامه مسرتاو ጉዳት እተሓደም حماس بملك جهاز حزم بهوت زلون زموتون اسرائيل وان ملقاق ابسم معنت بصح نيرو يخون امبر از مسرح زي كبير عنقفات كم زغطمو يستغلص حماس بملك جهازو زقتلهم اسرائيل وان عسكرين ناب اسرائيل انت ملس اتوم عسكرين ناتنا يخونن زبل ملاشيو بوغن اسرائيل كغطمو زخالم مزو ጉዳይ ተተሓይዙ ፕሬዝዳንት ዶናልድ ጄ ትራምፕ እና حماس ከጥንቃው ተራይሎም ነተኹይናት ዳግም ንኹልዓ ናተይ ሓንቲ ቃል خلتي أكبر زجلس بريزيدنت دونالد جي ترامب حماس نتسمم معنات كاب مفراس كقطب عطنك يقولهم إسرائيل بوجنا أو زجود أبزرج حتى حبريته حماس نتسمم معنات كتكبر زصوعت تتكون أزم زي خون جن حماس مت في خون كتبل عطنك يعلم بتمساسالون ناب غزا زوسد مسمر حجزون كم التعصية
كتاتنقر زترأيت زي كمزيلون دخلو أبي منغو باكستان أفغانستان نعلم زسك كبير كوينات تولي باكستان نابلو مع أبزو قحفر كليت عبل علي أفغانستان كبير زتف حالمت قاعت نفرت كوينات اندافت سمترك أبي وانا كتما أفغانستان زخونت كابول حويسو أبي بركز زبول كتماتات أفغانستان صعوق هو التخادرو متقعتي بوغان باكستاني فنو كمزلو تقليسولو متقعتي علامات زقبرو دما ناي طالبان هو التخادرو معسكر مخانم تفليطولو بتمساسالون طالبان أقار سراويتو تتقيمو عبل علي باكستان قبر ملس زبولو سقومتي موسار كم جمره تقليسولو مونغو باكستان طالبان زكاير زلو كبير كوينات نا بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب دما كالي قزعيو انداتب حالو اللي يرقم كم زفلت اتون بريزيدنت منبر سلطان أمريكا دحرم قصارم عب عالمنا يكايدو نزلو كوينات تتاونو مبال سفح سرحو انتخونم عب منغو هندن باكستان استخايدو كوينات بقول تفتاتو مبال حاويسم نقل التعامت الزلقة كوينات إسرائيل حماسن تتاو مبال سفح عجام كم زنبرم ينقرم بتمساسالي إدوم حاويسم لزنحو كوينات إسرائيل إيران ون تتاو مبال بريزيدنت دونالد جي ترامب زل على إجام كم زنبرم ستقاس انتخون عب منغو روسيان يوكرين النزكايد زلو كوينات تتاو مبال عب مسرح كم زركبو زفلاتيوم تحزي أمانغو باكستان طالبان ويقع أفغانستان ستولع كبير كوينات نبريزيدنت دونالد جي ترامب كالي غزع يخوينو كالكل كم زباله اندات قصيركم حزبي بعلوانا صطتا بمغبر زت امامن سلامن دحنتن مفتر يسرح كم زلو تحبيرو حزبي بعلوانا صطتا بمغبر زت امامن سلامن دحنتن مفتر يسرح كم زلو بيت صحفه بوليس كفله كتما عد حقي غليصلو بيت صحفه نزبله افصاصما مدب 3 اوارح اب زغمغمل اوانيو ابتوان ترخيبو مخفت زربا زسمعوا وانا ام حدار كفله كتما عد حقي ايت منبرو نقسم ابالات بوليس صغمه تصاويرم مس حزبهم كوينم ابتي زحلف وثلاث أوارح جبن سجات جبن مقناس أبز جبر وصعرم زيدنا عقود سيد كم زمسو جلسولهم بزيت ساتفو حزبي زقنس جبن يخون زرقاقت سلامي لنزبلو اتموانا أم حدارم سلام حزبنا زيتنا بابنا أبز اتتاز حشوتيت ترأيلو كبل جلسولهم كم من محدار تسقم أكلات ساتان مفتح عمو زفقدو كم زحق الزجالسة أيت منبرم أبحد حد بلوخ ما أكل زجبره زيتو عدد ساتاو سرح سرحنا كاب جبن ناس أزخونه كفلا كتما كنفتر لنا كله جالسهم اللهم عزازي بوليس كفلا كتما عد حقي حجازي إنسبكتر جبر كريستوس فاسيل عبز حلفو 3 أوارح استجبروت أنكرن دخو من عفص أسمها بجمجم ملكم بزرزر نتقلل أبالات بوليس قرب خوينم عب قدم يورحنا زعمت بفلايك قدم عشان ده بركز بول جبنات ناتفصمو كم زنبرو بمحبر دحر جنزلو صجمات بمنصر بلوخ ما أخل زجبره حزبه وحلوة بمجبرن حبرة سب من رحم زنبر سجعته كم حيش تجيرو يكبل تغيسلهم كما كفلا كتما بسلام وفيركا بسلام نقاطو حزب عبي كبير صقم نيرو زبلو اتم وانا عزازي بوليس حبرت سبه تملس تقادلتن منعسين من نقاح تجيرو ناي سجات بوتاتات بمنصر 24 ساعات حلوا كجبرلو تجيرو يكبلو جاليصم لهم سجات بوتاتات تنصيرهم كما ما عيني مارتا عدباباي بزي مقرصه بقوامنته حلوا استجبر لهم كبابتات مخوانم دما اتم وانا عزازي يجلسو كما كفلا كتما زنبرو عبيتي بعلات بزي منم سقات نخحالفو هلونا حزبنا نقدم بزنبل تبقسو وسيدو تودب مرحنة عارفو يزبله اتم حالافي قندما ملينا سقات قريفنا اينا كنبل اين خلن كولو طريسهم اللهم نزدما حبرت سبنا حيزنا نقص على اتنخيرنا بمولونات بمسرح كنقيرو نخلينا كولو يتوصم حالافي مصراي جبنن مختل إنسبكتر زخونو تسفا كيرو صفحاتو بقديم أبزا عمته كاب حبرة سبنا زماسو تقوما مسارات جرنم جبن عم كل خالب بزحاشة تخرج كنسرح لنا كل تعيسام اللهم حبرة سبت تقوما أب محابين اسلو زبالو اتم حالافي نتسقاز قادو تكبارات أب زساتفو عقالاتنا بتحتات نت بمسجار ملكم بعتوب كنسرح لنا كل تعيسام اللهم تساتفت اتجمجم أبالات بوليس كفلا كتم عد حق بوقنم سقام عدنا تحسب بمقبر نهزبنا أب مقلقار نركب مسبلوم حسرت حيل سبه معرفة تطرطرتن صبت مسرح كفلتاتن كارو تزامرتن نقلقاروتن مجون زحجزو كم مچاچي لهم صويعم قبل حبريتان ركب كفله كتما عد حقي صريحم حبريتا ركب كتما مقنه اب زلاخو حبريتا غليصلهم
قدمي سلسته معلتي تقمت سلسته كلتشحن 18 عامة مرت باقوزازر غز هايلوز جمره تقاومو سراويت مكلخال تግራይ لومون ተጠናኺሩ ዝቀጸለ እንትኸውን ተመለስቲ ሓርበኛታት ሰራዊት ትግራይ ጽንበርዎ ከም ዘለው ተገሊጹሎም ሎሚ ኣብ ከተማ መቀለን ዓድግራትን ሰፊሕ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቃስ እንዳተካይደ ዝርከብ እንትኸውን አርሚ 13 ውን ናብቲ ተቃውሞ ከም ዝተጸንበረት እንዳተገለጸ ይርከብ ኣብ ከተማ ዓድግራት ተመለስቲ ሓርበኛታት ከቢድ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቃስ ይካይዱ ከም ዘለው ዝተገለጸ እንትኸውን ኣብ ከተማ መቀለ ድማ ጉዳት አባላት ሰራዊት ምክልኻል ትግራይ ሰፊሕ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቃስ እንዳካይዱ ይርከቡ አርሚ 13 መንገድን ከዓጽና ሰላማዊ ብዝኾነ መንገዲ ሰላማዊ ሰልፍና ከናካይድ ይግባእ ክብሉ ጠቂሶም ኣለው بفلاي መንገድ ምዕጻውና ኣብ ትግራይ ዘሎ ቁጠባዊ ምንቅስቃስ ካብ ምሕላኽ በተወሳኺ ናይ ጥዕና ጸገም ዝገጠሞም ዜጋታትና ካብና በነከይ እንቀሳቀሱ ምዕንቃፊ ኩሉ ዝተወክሶ አርሚ 13 መንገዲ ካብ ምዕጻው ወጻእ ዘሎ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቃሳት ብምግባር حتونا كنا سمعنا خلينا بمبال ازيو سلاماوي ديمقراسياوي بزخونه منقدي حتوهم اندقربو يركبون بريزيدنت كزيوا من محدار تግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ መስካቢኑ ተአቂቡም ሰራዊት ትግራይ ጥቅማ ጥቅሙን መሐዩን ከመሐይሽ ሐዊሱም ናይ መሬት ሕቱ ምላሽ ክረክብ መምርሒ ከም ዘውረደ ዋላ ኳ ዝፍለጥ እንትኸውን እቲ ሰላማዊ ሰልፍ ግን ሕዝውን ጠጠው ክብል አይኻለን ካልኦት አካላት ሕብረተሰቡን እንዳካተተ ዝቀጸለ እንትኸውን እቲ ሰላማዊ ሰልፍ ካሊ መልክዕ ከይሕዝ ስጋት ፈጢሩ ከም ዝርከብ ተጠቂሱሎም